معكم هشام فتنة، j'espère كاع راكم bien. الفيديو تاع اليوم غادي يكون programme جديد تاع volume، programme تاع 4 séances par semaine، غادي تريني نهار تريح نهار. المهم تحلى 4 séances par semaine. النهار الاول غادي نخدمو jambons و mollets، تبعوا معنا. شفتوا معنا هذوك من les exercices. Jambes على درناها النهار الاول، jambes درناها النهار الاول parce que هي le plus grand muscle في ال corps تاعنا كاع، وهي ال muscle le plus important parce que jambes هي اللي تساعدك على افراز هرمون التستوستيرون اللي يخلي ال corps تاعك يطلع. ça veut dire كل ما تخدم ال jambe تاعك تكون développée bien، غادي ال corps تاعك يديفلوبا ويطلع تاني bien. ما تنسوش comme toujours j'aime، partage، وخلوا les avis تاعكم في commentaire. كان معكم هشام.